قبل كل شيء مبروك لمنتخبنا المغربي الشقيق الكبير، وهارد لك لوصول الرافدين منتخبنا العراقي. اطلع برا، ما اريدك تطلع برا. أول شغلة أقول لكم إياها، لازم يقال المدرب شنيشل، لأنه أخطأ أخطاء كارثية، وصراحة أنا ما كنت مرتاحة من شفت هذا المقطع. اولا طبعا هارد لك للجمهور العراقي، كنت تستحقوا احسن من كده بكتير، وكنت تستحقوا اداء احسن من كده بكتير، وكنت تستحقوا ان اللعيبه دي تقاتل عشان تفرحكم النهارده، على الاقل ما تطلعش بالمنظر المجزي ده. و3-0 نتيجه كبيره جدا، ونتيجه ما كانتش متوقعه تماما. بثلاثيه نظيفه، واعتقد تصعد اول مجموعه على حساب الارجنتين اللي بدورها كسبت كمان اوكرانيا بنتيجه 2-0، ولكن المواجهات المباشره لصالح منتخبنا المغربي. بالمغربي كي يلعب نحس وكأن المنتخب الجزائري راه يلعب، فهمت كيفاش؟ هذه الاولى. والزوجه انا كتشوف الفرحه اللي فرحتها نهار اللي تاهلوا لا كوب دي موند، ربي يعان نهار اللي وصلوا للدومي فينال، فهمت؟ وانا ما كان حتى واحد يمنعني باش نناصر الفريق المغربي. منتخب العراق بدأ المنافسات بشكل ممتاز أمام الأرجنتين، نزل المستوى شوي بس ظلوا في رمق شوي. أمام المغرب انهار تماما لأنه المخزون البدني للفريق انهار. فضيحة كروية بالعراق انه يدرب هيك مدرب هيك منتخب. انا عارف الجمهور العراقي حاليا مولعين على راد شنيشل، مولعين على هذا المنتخب اللي لعب في الاولمبياد، خاصه انه المنتخب العراقي له سابقا في اثينا الوصول الى نصف النهائي. المدرب الكارثي اللي قام بعمل سيء جدا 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 باختياراته بالاسماء، وكذلك بتبديلاته وبشوط المدربين اللي كان كارثي من جميع الاصعده، سواء كان مباراه الارجنتين او حتى بمباراه المغرب. عدنان درجال وينك؟ يونس محمود وينك؟ دا تشوفنا هالمهزله انتم قابلين بهالوضعيه، والله مهزله التاريخ. سود الله وجهك يا كابتن راضي شنيشل. وشنو الفلسفه الزايده؟ شنو الفلسفه الزايده يا جوارديولا؟ العراق تنزل بتشكيله تلعب لي كرار سعد جناح ايمن، وبالنص تلعب لي ابراهيم بايش، وبالنص كنوشي اللي ما يسكن طوبه لين طوبه الصح، والنبي الدقيقه 30 تطلعهم وتدخل انهاد وتطلع يوسف الامين وتدخل على الجاسم. شنو الشخبطه؟ شنو اللخبطه؟ وياها راحت فرصتنا بالفوز بميدالية أولمبية. فالتساؤل هو هل السبب بالمدرب الوطني؟ لأن بصراحة راضي شنيشل ما قدم شيء لا قبل ولا خلال الأولمبياد. يمكن لو اللجنة الأولمبية دعمت رياضات فردية بدل ما تحط كل طاقاتها وإمكانياتها بالمنتخب الأولمبي لكرة القدم، الاحتمال كان أكبر حتى نفوز بميدالية. احنا صحيح خسرنا المباراة، بس اقسم بالله كسبنا شيء افضل واجمل من المباراة. كسبنا الشعب المغربي وكسبنا قلوب الشعب المغربي. مبروك، توفيق، ما شاء الله عليكم. نتيجة وأداء ما شاء الله عليكم صراحة، يعني تبارك الله تبارك الرحمن سبحانه وتعالى. الحمد لله الحمد لله. مش أصدقاء ساعة ونص، أكيد احنا أهل يحفظكم ويسعدكم يا رب. بالتوفيق لكم، بالتوفيق.